عسلامة، مرحبا بكم. باش نبداو اليوم ان شاء الله في اول فيديو باش نعملو introduction على ال série جديدة نتاعنا. باهي، ال série هذه باش تكون فيها Flutter مع Firebase. صورت déjà، عملت ليستة كاملة على ال Flutter، معناتها ال basics تاع développement، وخذنا فكرة على ال Firebase. توا في الاخر فيديو نحط link في الاخر تنجموا تشوفوا اللي ما تبعش معناها. باهي، نعاود نذكر، donc Flutter هو framework created by Google اللي يخدم Android و iOS و web وكل شيء presque باستخدام ال Dart language. شو باش نشوفوا في ال série دي ان شاء الله؟ mobile development، interacting with web servers، storing data on HTTP، user sign up. باهي، اللي ما يعرفش الفرق ما بين ال web storage وال local storage، كيف كيف زاد شوف الفيديو اللي قبل هذايا directement. شنو هو requirements؟ passion for learning، passion for programming، basic knowledge of Flutter و Dart. كما قلنا، اللي مش ما يعرفش، ما يعرف حتى عنده حتى فكرة في ال Flutter، يتبع les vidéos اللي عملتهم. donc تلقاهم 8 vidéos في الاخر، فيهم presque les basiques معناها واضحة. باهي، خلينا نحلو ال programme نتاعنا، l'application نتاعنا. باهي، l'application باش تتمثل، هي تتمثل في shop app. باهي، باش نخلي اني الكود نتاع l'application هذه، واللي احنا مطالبين باش نعملوه هو ال partie back. كيفاش باش نربطوا l'application هذه front كوا، كيفاش باش نربطوا l'application هذه، باش نربطوها بال Firebase. هذا اللي باش نشوفوه في الفيديوهات هذوما الكل كان. باهي، بالنسبه كيفاش تخدمت l'application هذه، كما قلنا هذا لازم معناتها باش تفهمه لازم ال basic knowledge واضحه باش نجم تفهم الخدمه هذه الكل كان. يعني les widgets، ال providers، الفازة هذيك معناها. باهي، خلينا ناخذ فكرة على l'application شنو فيها بالضبط. donc فيها presque، فيها معناتها quatre products standard، نجم تزيد وتنجم تفسخ. باهي، par exemple انا باش نعمل هذه favorite، تلقاها هنا، نلقاها في ال favorite موجود عندنا show all. باهي، باش نحل المنيو باش نلقى shop اللي هي هذه، باش نلقى orders، orders الحاجات اللي شريتهم، وفما manage products. manage products نجم نفسخ، نجم نزيد، ونجم نعمل modification. واضح ولا؟ نجم نعمل modification. بالطبيعة هذا فيه contrôle، عليه contrôle، باش نعمل save الحاجة عليه contrôle. باهي، نجم نفسخ كما قلنا، نجم نعمل edit زاد، نجم نعمل edit. باهي، تواني فسخت par exemple، لا كان فسخت. باهي، par exemple نحب نشري هذه، نحب نشري هذه مرتين، كعبتين، ونحب نشري هذه. donc نلقاها في ال orders، واضحة، نلقاها في ال orders، نعمل order now و voilà، ونجم بعد نعمل ال paiement. باهي، كما قلنا هذه بالنسبة ال partie معناتها ال UI. تشوفوا الكود، نخلي لكم الكود في الاخر link لوطا، تعملوا download، تفهموه وتزيدوا تشوفوه كل شيء. والحاجه المطالبين به احنا كما قلنا هي ربط بينه وبين ال Firebase صار.